ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام هنا بقى بيقول ايه؟ من النساء. اول حاجة الايه؟ النساء. طب النساء، النبي عليه الصلاة والسلام قال ما تركت فتنة أشد على الايه؟ ما تركت فتنة أشد بعدي على الرجال من الايه؟ ما تركت فتنة أشد على الرجال من الايه؟ في واحد ينظر إلى المرأة ويرى الله فيها، ده هينظر إليها نظرة احترام وتقدير وأدب، مش كده؟ وعاوز يساعدها كانت عاوزة حاجة. فتنة يعني إيه؟ فتنة يعني اختبار. فتنة يعني إيه؟ اختبار. هتشوف فيها ربنا ولا مش هتشوف فيها ربنا؟ هتشوف فيها الشيطان. وفي واحد ينظر إلى المرأة بشهوة، أي واحد يا الشهوة بقى يبص رجليها، يبص رجليها، مش عارف ايه، هيتجنن بقى. طب لما تمشي بس عشان اشوفها من ورا كمان، هو شايفها من قدام، لا ايه اللي انت بتعمله ده؟ هل كده انت رأيت الله فيها ولا رأيت الشيطان فيها؟ رأيت الشيطان ايه فيها. الناس بقى دول اللي بيروا الشيطان في النساء، هم دول بقى اللي يقول لك ايه بقى؟ الست دي ما تخرجش من البيت، الست دي مش، الست دي ما تهوبش، عشان هو عنده مرض نفسي جواه، هو مش قادر يعاملها معاملة محترمة. الا الست شيطان الست. يا عم ايه اللي انت بتقوله ده؟ مش قادر تبص لها ليه النظرة المقدسة دي؟ دي عمال تبص. هم السلفية عليهم من الله ما يستحقون. تفتح بقى السلفية تشوفهم بيقولوا ايه على الستات. اللي يقول لك دول ما بيفهموش، اللي يقول لك دول ما يتعلموش، اللي تقول لك دول مش عارف ايه، دول ما يخرجوش، دول ما يعملوش، دول. افتح بقى شوف الحويني بيقول ايه، والتاني بيقول ايه، والتالت بيقول ايه. عشان هم عندهم مرض جواهم، هم عيانين، هم شهوانيين. انما لو واحد محترم مش هيقول كده خالص. شوف النبي عليه الصلاة والسلام، شوف معاملته بقى للنساء، حاجة تانية خالص. شوف بقى الكلام اللي قالوا على النساء، كلام تاني خالص في الأحاديث شوف معاملته لزوجاته، شوف ياه. النبي ده عليه الصلاة والسلام كان راقيا. الستات كانت بتطلع في الحرب وكانت بتعمل ولا كان حد من الصحابة. ليه بقى؟ أقوى تجلي ربنا يتجلى للرجل في المرأة، وأقوى تجلي ربنا يتجلى للمرأة فين؟ في الرجل. فهو ينظر إليها نظر الكل للبعض، وهي تنظر إليه نظر البعض للكل، أو نظر الرجل إلى وطنه. أقوى تجلي، أقوى إيه؟ تجلي. هو ده الرجل الكامل، وهي دي المرأة الكاملة، اللي نظرهم بيبقى عالي وبيحبوا حب عالي، مش كده؟ فكل مليح حسنه من جمالها معار له أو حسن كل مليحته. تاني، قول البيت تاني يلا. فكل مليح حسنه من جمالها، يعني كل حاجة حلوة جماله منين؟ من الجميل. معار له أو حسن كل مليحته. ففي النشأة الأولى تراءت لآدم، في الأول خالص، ففي النشأة الأولى تراءت لآدم بمظهر حواء قبل حكم الأمومة، قبل ما تبقى أم ولا فيش أولاد. فهام بها، من اللي هام؟ كيما يكون بها أبا.
فهام بها كيما يكون بها ايه ويظهر بالزوجين فر البنوة. ده كان ابتداء حب المظاهر لبعضها. سيدنا آدم والسيدة ايه حبوا بعض حب إلهي مش حب شهواني. فلما يحبوا بعض حب إلهي كل بقى الحاجات اللي تيجي بعد كده تبقى عبادة. يعني لما يبقى في شهوة تبقى الشهوة دي عبادة. النبي قال وفي بضع أحدكم صدقة. يعني لما الراجل يأتي زوجته ياخد ايه صدقة. لو كان يأتيها كأنها حيوان هياخد سيئات، إنما يأتيها اتيان عالي زي دوت ياخد ايه بقى؟ يا سلام.